عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايبين لكم فيديو فريد من نوعه، فيديو وايد من الشباب طلبوه في التعليقات، واليوم بإذن الله بنتكلم عن الترانسميشن كولر اللي هو مبرد الجير. مبرد الجير ليش يركبونه؟ يركبونه عسب الحرارة ما ترتفع، خاصة في الصيف إذا الواحد يدخل شوية رملة أو حتى على الهاي واي يمشي بالسيارة الجير يحر، فالجير يوم يحر يبدأ يشفر. حرارة الجير مفروض تكون بين 55 لل 95. يوم نركب الكولر شو يستوي؟ سيستم الوكالة يدخل آيل الجير في التبريد شي بس، اوكي، مثل جو ثرو بس خط واحد. لكن يوم نركب الكولر يكون في مثل راديتر ثاني، والسائل اللي هو الآيل يمر في الراديتر بهاي الطريقة، يتم يمر لفات طويلة، فيكون في فرصة أكبر إنه فيتبرد أكثر. طبعا عسب الكولر يكون فعال بأكبر طريقة لازم من تحت في فالف، هالفالف يسكر عسب يحافظ على حرارة الجير، يخلي حرارة الجير ترتفع، فلازم يسكرون هالفالف. أول شي بنصير نجرب الموتر بدون الكولر، عقب بنصير عند سبيد تكنولوجي موتور سبورتس وبنخليهم يركبون لنا الكولر ويفتحون لنا الفالف من تحت، وبنشوف شو الفرق في أداء الموتر في البر. بنصير نجرب الموتر 10 دقائق في البر بنمشي فيه وبنشوف كم بترتفع درجة الحرارة. أنا بدقه سلف وبصير البر دايركت. درجة حرارة الجير الحين عندي 71. أنا توني داق الموتر سلف وياي من البيت. هني الدخلة، بندخل الرملة وبنشوف شو الترتيب. درجة الحرارة 40 درجة. بندخل بنسوق لمدة 10 دقائق وبنشوف شو بيستوي في حرارة الجير. توني كملت بالضبط 10 دقائق في البر، سواقة عادية، جير 2 وبس حواطة. وصلت درجة حرارة الجير 107، هذا ويا الثرموستات. بنشوف عقب ما نركب الترو كول مبرد الجير شو بتكون درجة الحرارة عقب سواقة 10 دقائق في البر. جينا الحين جراج سبيد تكنولوجي موتور سبورتس في راس الخور في دبي. بيركبون لنا هني الترو كول، سعره 1600 درهم ويا الفيتنجز ماله. بطلوا الشبكة الحين وبيجيبون الترو كول وبنركبه ان شاء الله، وبنشوف كم بيبرد الجير عقب ما نركبه. هذا هو الترو كول اللي بنركبه الحين مثل ما تشوفون. هذا بوكسه من ورا، هذا هو من ورا مثل ما تشوفون هني. هاي الرسمة عشان الفيديو، هاي الرسمة توضح كيف الآيل يدخل في الكولر ويتبرد أكثر. من هني يدخل الآيل يمر في الكولر ويطلع من الصوب الثاني. يوم يمر هني في الكولر يتبرد اكثر، لان برا الكولر في سيستم الوكاله مثل جو ثرو، فبس يدخل فيه بس. هني لا، يلف وايد لفات داخل، يتم يلف وايد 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 فيتبرد اكثر بالكولر.
هذا الكولر الحين ركبناه، بس باقي نركب الفيتنجز وبنبدا نشغل الموتر ان شاء الله، وبنيربه باكر في البر عشان نعرف شو استوى وشو الفرق بين قبل والحين. هذا هو الترو كول اللي ركبناه البارحة عند سبيد تكنولوجيز. مثل ما تشوفون يدخل الايل من تحت، يمر في اللي مثل اللي هو الكولر، ويطلع من الصوب الثاني، فيتبرد بطريقة وايد افضل. هني بعد الحين انا جالس امشي في الشارع من تقريبا ربع ساعة، حرارة الجير 56 بس، يعني صح اني مثبت شوية غير شوية. درجة الحرارة 37 درجة، وهني مثل ما تشوفون 56. الحلو في الموضوع انه لو كان الموتر وكالة بدون كولر بدون ما تفتحون الفالف، بتكون الحرارة تقريبا 90 89 91، لكن شوفوا بالكولر 56 ممتاز، حتى حق تبديلات الجير ولا غلطة. الحين تقريبا انا بعد جالس اسوق من 10 دقائق ربع ساعة، درجة الحرارة برا 42 درجة، ودرجة حرارة الجير 66 درجة بس هي حرارة الجير في هذا الجو. تخيلوا بدون الكولر والفالف اللي تحت اللي مال الجير كم بتكون درجة الحرارة؟ 92 93 94 حتى، واذا شوية تدوسون تعطونه شوية يمكن توصل حتى 95 96 او اكثر. طبعا في الشارع اهم فايدة من الكولر ان الجير يوم يكون بارد شي يستوي، تغييرات الجير تكون حلوة، يوم يبدل الجير يكون اوكي، ويوم ما يحر الربلات اللي داخل ما تتيبس، اذا تيبست تبدا تليق فتصير مشاكل في الجير، والجير تصليحه غالي. فشو افضل حل؟ تركبون كولر بالذات حق الصيف، يخفف عنكم درجة الحرارة مالت الجير وتسوقون وانتم مرتاحين. واذا حتى بغيتوا تدوسون يا حد في الشارع تبديلات الجير تكون حلوة. تعرفون انتم حرارة الجير من توصل تقريبا فوق ال100 يبدا الجير يشفر، ويبدا ما اعرف كيف يتم يبدل، يستعبط الار بي ام، يتم يطير فوق ينزل تحت. وهذا اللي عندنا للشارع. ونرجع للبر. تونا وصلنا عند الدخلة، نفس الدخلة اللي دخلناها اول مرة. هالمرة درجة الحرارة 60 بدل 71. درجة الحرارة برا تقريبا نفسها المرة اللي طافت 38 كانت 40. بندخل وبنجرب ل10 دقايق نسوق وبنشوف كم بتوصل درجة الحرارة. قبل ما نبدأ أبغى أخبركم شيء بس عسب تعرفون. هني المقارنة بين موتر عليه الفالف اللي تحت ويا الكولر، وبين واحد بس مسواي الفالف اللي تحت. لأن أول تجربة يوم دخلنا ما كان الموتر وكالة، الموتر مو بنفس الوكالة، الموتر مسواي الفالف اللي تحت. فدائما تذكروا ان الوكالة بيحر وايد أكثر عن هالطريقتين. مال الوكالة وايد بيحر أكثر، يمكن حتى يوصل بدال 107 يوصل 120 130. فدائما حاسبوا من هاي النقطة. ونقول بسم الله. عشر دقايق ونحن نمشي في البر على جير 2، ووصلت درجة حرارة الجير 92 درجة. 92 مقارنة بال107 اللي كان عليها. فمثل ما تشوفون الفرق كبير. وهذا الموتر قلت لكم أول مرة في أول فيديو مو بوكالة، الموتر فيه الفالف معدل. فحين بعد حتى بالفالف وايد الفرق ممتاز حق البر. ونبغى نذكركم بعد بشيء، ان التواير معباية فل. التواير في الحالتين معباية فل. في المرة الأولى يوم سويناها بدون الكولر، وفي المرة الثانية بعد معباية فل. فأنا من وجهة نظري صراحة أنصح بالكولر، سواء حق اللي بيدخلون البر أو ما بيدخلون البر، وخاصة في الصيف، لأن في الصيف وايد ترتفع درجة حرارة الموتر. الحين شكلهم طلعوا النوق بعد. درجة حرارة الجير ردت 69، وانا ماشي فيه لين الحين تقريبا من الرملة لين هني 10 دقايق بس، ونزلت لين 69 وبعدها جالسة تنزل. بارحة يوم ركبته في الليل
نزلت تقريبا لين 58 57 كانت في الليل. الظهر والله بعدني ما اعرف. درجة الحرارة الحين 40. بجرب تجربة أخيرة. شو بسوي؟ بدخل الموتر البر، لكن هالمرة بربخ على التواير، وبنشوف شو بيستوي يوم نربخ على التواير، كم بتوصل درجة الحرارة أكثر شيء. رجعنا مرة ثانية نفس الدخلة، وبنبدأ نربخ على التواير. ربخنا على التواير الأربعة. درجة حرارة الجير الحين 64، درجة الحرارة برا 40. وبندخل وبنشوف عقب 10 دقائق كم بتكون درجة حرارة الجير. كملنا 10 دقائق ونحن نمشي في البر على جير 2. درجة حرارة الجير 77، وهي تقريبا ثابتة على 77 من دقيقتين تقريبا، ما زادت على 77. فمثل ما تشوفون فوايد وايد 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 حلوة، يبرد الجير عسب التغييرات وشفتات الجير تكون حلوة وناعمة في الشارع. وفي البر بعد نفس الشيء، ما يحر عليكم عسى ما يفصل عنكم الدبل. غير هذا ما عندنا عن الجير كولر. إذا عندكم أنتم أي أسئلة نحن حاضرين وبنجاوبكم عليها. والله يحفظكم وسامحونا إذا قصرنا وياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.